هلو بنات، حبيباتي، صديقاتي، فراولاتي، شلونكم؟ جيت اليوم وياكم بفيديو جديد وبمشاركة جديدة، لكن اليوم مشاركتي وياكم من بيت أهلي وروتين كامل إن شاء الله راح أشاركه وياكم من بيت أهلي. وشكو شي سويناه بالفيديو أني وزوجة أخويا مقمورة، وخليكم وياي خطوة بخطوة. هاي هنا عندنا هاي الحشوة مالت الكبة مفرزيها، مشاركتكم بيها. بس التمن طبخناه. راح نسوي أول شي الغداء اللي هو كبة تمن. طبعا أنا منزلتها هواية لكم بالقناة، لكن حبيت أشارك وياكم. هذا يومي وروتيني من بيت أهلي. هاي هنا استوى التمن وبديت أمرده هيك بهالطريقة حتى أكمل العجينة، وهيج كملنا العجينة وبلشنا نلف بالدولمة، العفو الكبة. طبعا أنا جبت طاري الدولمة لأن كنا قبل شوية دا نسولف وهمينا حابين إنه نسوي دولمة، فظلت ببالي. هاي هنا بلشنا نلف بالكبة. وهيجي أول شي هاي كملناها، وهنا كملنا كل كمية الكبة. لا راح أرجع أقول دولمة. وصارت خير وبركة، كمية كلش كبيرة. طبعا حبيباتي يعني كلش مشتاقة لكم، صار لي هواي ما منزلت لكم، بس إن شاء الله من هنايا ورايح ما راح أنقطع وياكم. وأحب أوجه سلامي لحبيبتي وصديقتي أم حنين اللي تستفقدني دائما، وإن شاء الله تشوفين هذا الفيديو، وأحب أوجه لك سلامي. هاي هنا كملنا الزلطة وخلينا ما أعرف فلفل حار يعني بس ياكلوهم أهلي، يعني ما أحبه. بعد ما كملنا الغداء بلشنا نغسل المواعين، وأول شي طبعا السنك نغسله أني وأختي حبيبتي مقمورة. طبعا أني يعني أعتبرها مثل أختي، لكن هي مرت أخويا. هنا هيجي بدينا نغسل السنك وبعدين المواعين. هاي بعد ما كملنا غسل المواعين جتي والدتي وجابوا وياها المشمش. طبعا أنا أحبه كلش هواية، فبعد الغداء كنا من عنده وهمين غسلته وحبيت أشاركه وياكم. أنا بلشنا نمسح البيت بعد ما نظفناه وعزلنا كل شي بيه. مشاركتكم حتى ما يصير عليكم طويل الفيديو وتملون. أحب ذولي الزرعات، تصورتهم حبيت إن يكونون بالفيديو اليوم. وهيجي حبيت أسوي جولة كلش بسيطة، كملنا كل البيت، حبيت أراويكم إياه. هيج عزلنا المطبخ. هاي الصالة عزلنا كل شي بالبيت. وهنا طلعنا نغسل الطرمة والملابس همينة. هاي هنا بلشنا أول شي بالممشى، غسلناها كملنا. اللي وصل بالفيديو لهنا لا ينساني باللايك والاشتراك ودعم القناة، وأشكر كل واحد اللي دا ينورون قناتي بوجودهم. أشكر متابعيني الجدد، وأهم شي اللايك بنات لأن هو اللي يرفع الفيديو حتى يوصلكم إن شاء الله كل ما هو جديد مني. وهيج كملنا نشر الملابس. وهاي قمورة الحلوة، هاي بنت أخويا. وهنا كملنا كل شي وعزلنا الطرمة وغسلناها. لهنا نهي فيديو اليوم وياكم، وانتظروني فيديوهات ومشاركات جديدة بإذن الله. باي باي.